تدرون البيتكوين كم واصل الحين سعره؟ البيتكوين اليوم واصل 40,000 دولار بهالحدود. هاي معناته معاشك حق سنتين. ان شاء الله في هاي الفيديو بنتكلم بالتفصيل الممل عن البيتكوين، التاريخ ماله، شلون يشتغل، والمشاكل اللي فيه. حياكم وياي. مرحبا فيكم، معكم امين التاجر. مثل ما تكلمنا اليوم بنتحكي عن البيتكوين. طبعا البيتكوين من تجيب موضوعه في اي مكان او اي قاعده لازم يسوي لك مشاكل. في اوادم ويا البيتكوين يحلفون بالبيتكوين ويقولون احسن شيء طلع، وفي اوادم يذمون فيه كل يوم. الحين شو السالفه؟ مين الصح مين الغلط؟ في اوادم استثمروا فيه طلعوا مبالغ عوده، في اوادم توهقوا وياه، في اوادم يقول لك حتى من ناحيه قانونيه الموضوع خطير. يا اخي شو السالفه؟ نبي نفهم اليوم. خلونا نتحكي عن التاريخ اول على اساس ندس في كل التفاصيل. حياكم وياي. خلونا نتكلم عن اللي صار. في 2008 صارت الأزمة الاقتصادية. يمكن مرت عليكم، تعرفون واحد تفنش في ذيك الحزة أو آدم صارتهم مشاكل. إذا بنروح حق المحل الأساسي حق هاي المشكلة بنروح حق أمريكا. في 2008 شنو صار؟ عادة البنوك لما بتعطي قروض حق أحد دائما تتأكد أن هاي الشخص يقدر يدفع هاي القروض، يقدر يدفع الأقساط اللي تصير على هاي القروض. في شغلة يسوونها البنوك يسمونها KYC اللي معناتها Know Your Customer. إذا أنت ما تتأكد أن هاي الشخص يقدر يدفع هاي المبلغ أنت يمكن تودي روحك في داهية. إذا ما يدفع المبلغ اللي عليه تترتب عليه سلسلة من المشاكل، وعادي بعض الأوادم يفلسون، بعض البنوك تتوهق لأن النظام الاقتصادي ماشي بهالطريقة، كل شيء مرتبط ببعضه. ففي عندنا بنوك في أمريكا من أكبرهم ليمان براذرز. ايش سوى ذي البنك؟ البنك قال أنا ببدي أعطي أوادم قروض ولا بشيك ولا هم يحسنون. شاف أن الموضوع الأوادم تستذبح تبي تستربيوت. شنو صار؟ الأوادم اللي عطوهم هاي القروض ما قدروا يسددون. ومو بس هو البنك الوحيد، في وايد بنوك، وصارت هاي الأزمة وكبرت، وصلنا لمرحلة أن البنوك صار عندها كل بيوت، عندها عقارات، بس ما عندها مبالغ، ما عندها سيولة تحركها. وصارت هاي السالفة اللي كل شيء ينصك، كل شيء ما قاعد يتحرك، كل شيء ستاجنت مثل ما نقول. واصل حتى ذي الموضوع للبحرين. متخيلين أن أوادم في البحرين تفنشت بسالفة صايرة بعيد، يعني الموضوع مالها بعيد كلش. شوف ايش قاب كيلومترات بين امريكا والبحرين، سالفة صارت هناك، اوادم في البحرين تفنشت. هذه الازمة الاقتصادية اللي سوتها. طبعا الدمج اللي صار هناك في امريكا يمكن ازيد مننا كلنا. في اوادم تفنشت، في اوادم حتى السيفنجز اللي عندهم، مدخرات حياتهم اللي حاطينها داخل حساباتهم قلت قيمتهم. تدرون ليش؟ لان الحكومة الامريكية قالت انا بسوي حل، بس لابد من، مع انه هو الحل مو زين. قالت انا بطبع مبالغ زياده، بطبع دولارات زياده على اساس البنوك ما تخسر. البنوك اللي ما عندها سيوله الحين يصير عندها سيوله. وانت القانون الاول من تبدي تطبع بيزات راحت على اقتصادك. وهاي الشغله يسمونها طبعا كوانتيتيف ايزنج حق الاوادم اللي يبون يعرفون. فالدولار تقل القيمه مالته، وكل واحد عنده دولار ينضرب. طبعا هذا الحكي اللي تكلمنا عنه هو المسبب الرئيسي خلى الاوادم يشكون في النظام المالي. هل هاي النظام صدق يبي مصلحتنا؟ هل هو فعال؟ ففي سنة 2009 صار في واحد يسمونه ساتوشي ناكاموتو. احنا للحين ما ندري هل هو شخص، هل هو دولة، هل هو حكومة، هل هم جروب هاكرز فنانين. سووا سيستم اسمه البيتكوين. وهاي البيتكوين الفكرة منه انا بيصير عندي نظام مالي حديث ما له علاقة بالبنوك تماما، ويمكن اقدر اثق فيه ازيد منهم. فهذه سالفة البيتكوين. خلوني الحين بشرح لكم شلون يشتغل بالضبط. طبعا قبل في السابق اني احول مبلغ من عندي لشخص ثاني بدون ما امر على بنوك كان يعتبر حلم، لان النظام ماشي كذي. بس الحين ويا البيتكوين كل شيء يستوي. في البيتكوين ساتوشي ناكاموتو سوى خلى الفكرة الاساسية ان انا اقدر احول مبلغ مثلا من 1000 للياء بدون ما امر على احد في النص. فبالتالي ما في احد يسيطر على هاي النظام، ما في واحد عنده القوة المطلقة يتحكم في النظام. والشيء الحلو في البيتكوين، إذا مثلا أنت أيام البنوك تبي تفتح لك حساب، عادة تحتاج تجيب هويتك وياك، تحتاج تجيب وايد أوراق عشان تثبت أن أنا هاي الحساب ملك حقي أنا. في البيتكوين تقدر تسوي لك الحين حساب، بس ما يسمون ذا الموضوع حساب، يسمونه والت أو المحفظة الإلكترونية. تقدر تسوي الشغلة على كمبيوترك حتى بدون ما تمر على ما تحتاج إنترنت من الأساس، وهاي شيء جدا جميل. وفي شغلة تعتبر عند الأوادم شوية خطيرة،
اذا انا اقدر ابطل لي حسابي شلون ابدي اراقب اللي يطرشون المبالغ واعرف اذا واحد مثلا عنده اهداف ارهابيه او عنده غسيل اموال؟ للاسف وايد صعب في البيتكوين، وهاي الشغله اللي تخلي شويه يخافون من الموضوع. والشيء الحلو في البيتكوين انه اقدر احول مبالغ حق اي محل بدون اي قوانين، فحتى لو عندك واحد في جهنم بعد تقدر تطرش له بيزات. فهو بشكل عام في وايد وفي وايد اشياء تخوف في نفس الوقت. اذا بغيت تستعمل البيتكوين اول شيء لازم تسويه ان تسوي شغله يسمونها المحفظه الالكترونيه. هو مجرد برنامج تنزله على كمبيوترك وبعدين بيعطيك شغله يسمونها الوالت ادرس، او اللي هو مثل ما نقول عنوان المحفظه الالكترونيه. وهذه معناته اذا بغيت احد يرسل لي مبلغ اعطيه العنوان مال المحفظه الالكترونيه ويقدر يحول لي ويوصلني المبلغ، ونفس الشيء اذا بغيت احول حق احد احتاج منه العنوان الالكتروني حق المحفظه الالكترونيه مالته. طبعا موضوع المحفظه الالكترونيه شوي بدي يخوف. ليش؟ لان انت في النهايه عندك برنامج يتركب على كمبيوترك، معناته لو واحد يبي يبوق بيزاتك ما عليه الا بس يبوق الملف اللي على كمبيوترك اللي يمثل المحفظه الالكترونيه. وهذه من المشاكل اللي موجوده في عالم البيتكوين. طبعا في اوادم شطار يقول لك انا ما بخلي المحفظه الالكترونيه على هيئه ملف على كمبيوتري، بشتري لي قطعه يسمونها توكن، قطعه الكترونيه بس اركبها في الكمبيوتر لين برسل مبلغ ولين بستقبل مبلغ، على اساس اضمن ان ما حد يبوق مني هاي الجهاز البيانات اللي داخل اللي تمثل المحفظه الالكترونيه. هذه واحده من الحلول اللي جدا تعتبر ذكيه. بالنسبه حق موضوع المايننج او اللي يسمونه التعدين، يمكن الشغله سمعتوا عنها وايد من ربعكم، انا ترى اقدر اطلع الحين بيزات وانا قاعد في البيت وببلاش. الفكره جدا سهله، تنزل لك برنامج عاده ياخذ له يمكن على طبعا سرعه كمبيوترك وسرعه الانترنت اللي عندك بس تقريبا يوم ل3 ايام ينزل عندك البرنامج وينزل بيانات وايد على كمبيوترك تمثل كل العمليات اللي صارت في عالم البيتكوين من بدايته في 2009 لحد اليوم. من كذي سالفه ان الواحد يسوي التعدين تعتبر شوي سالفه صعبه، لكن من تنزل البرنامج ما عليك الا تشغل البرنامج وتخليه يشتغل بروحه، وبعدين مع الوقت على قوه كمبيوترك بتقدر تطلع مبالغ. وهاي الشغله صارت وايد طبعا انشهرت في الفتره الاخيره ويسمونها بروف اوف ورك حق الاوادم اللي هم يبحثون عنها. فالموضوع جدا سهل، لكن انا افضل ان تكون عندنا حلقه ان شاء الله ثانيه بنتحكي عن التعدين بالتفاصيل البحته مالته. البيتكوين فيه وايد اشياء زينه، لكن في بعد مصايب ما تخلص عشان نكون حقانيين. مثلا البيتكوين ممكن من عنده ذي الموضوع قانوني، انت تقدر تحول بيزات تحول فلوس، لكن مثلا اذا البنك المركزي ما يدري انت ايش تسوي في بيزاتك تتوقع بيخليك؟ لان عادي انت مثلا تحول بيزات حق واحد ارهابي فرضا، وهاي الشيء واستوى من قبل. دوروا عن سالفه يسمونها سيلك رود، دوروا عن سالفه شيء يسمونها الدارك ويب، في وايد ترى تفاصيلها علاقه بالبيتكوين تخوف. وغير ذي ترى البيتكوين يعتبر بطيء صراحه. طبعا في حلول الحين جديده طلعت مثل اللايتنج نتورك وذرين، بس البيتكوين ترى وايد بطيء. مقارنه سريعه ان تدفع بالفيزا كارد قال ان العالم يستوعب 6000 عمليه في نفس الثانيه، ويا البيتكوين تتوقعون كم عمليه؟ 6 عمليات بس في الثانيه. شفتوا الفرق؟ من كذي البيتكوين بطيء. غير ذي البيتكوين ترى يصرف كهرباء وايد. الشغله اللي تكلمنا عنها يسمونها بروف اوف ورك، ترى انت ما تطلع بيزات من عدم، انت ترى الكهرباء مالتك قاعد تبدلها على اساس تسلم مبلغ. ففي الخليج فرضا الكهرباء عندنا ارخص من الدول اللي برا، فمن كذي احنا عبالنا ترى قاعد نطلع بيزات ببلاش، بس في الواقع قاعد نبدل الكهرباء بالمبلغ اللي قاعد نحصله. وعمليه التعدين تعتبر ضروريه حق نجاح عمليه البيتكوين، من كذي الاوادم مستذبحين عليها وفيها للحين بروفيت. سمعتوا وايد عن البيتكوين، في اشياء زينه ومو زينه، شنو رايكم؟ لحد الحين تتوقعون زين ولا مو زين؟ قولوا لي في الكومنتس تحت، واشوفكم المره الجايه.